باهي قبل ما نشوفوا حكايه لوتو انديكسيون خلينا نشوفوا حكايه الودلانس. باهي اش يقولوا لنا الودلانس؟ دونك الودلانس يحكي لنا على السونس نتاع الكورون اندوي، يقول لنا اللي ديما لي كورون induit a un sens tel qu'il s'oppose par ses effets à la cause qui lui a donné naissance. باهي اش معناه الكلام هذا؟ معناها ديما لو كورون اندوي ياخذ ان سونس اللي يخليه ضد الحكايه اللي عملت له الجينيراسيون. اوكي باهي بار اكزومبل اذا كان عندنا ان شون مانيتيك بي، اوكي باهي وصارت لاغمونتاسيون تاع لانتونسيتي نتاع الشون بي، باهي وعندنا السيركوي بحث الشون هذا. اوكي باهي اذا كان تصير لاغمونتاسيون دونك مش يصير في السيركوي، باش يصير جينيراسيون ولا كرياسيون دونك دان كورون اندوي. باهي تو خلينا نتحدثوا على السونس نتاع الكورون اندوي. شنو هي الحكايه اللي عملت الكرياسيون تاع الكورون اندوي؟ دونك هي لاغمونتاسيون تاع لانتونسيتي نتاع الشون بي. باهي دونك لي كورون اندوي a un sens tel qu'il s'oppose par ses effets à شنو؟ à la cause que lui a donné naissance. شنو هي الكوز نتاع الجينيراسيون نتاع الكورون اندوي؟ هي l'augmentation نتاع l'intensité نتاع الشون بي. دونك نيكاتي tel qu'il s'oppose par ses effets à l'augmentation de l'intensité du champ B. اوكي دي شون مانيتيك بي. فهمنا؟ دونك نيكيتي بما انها ليغمونتاسيون تاع لانتونسيتي نتاع الشون بي هي اللي عملت لي كرياسيون تاع الكورون اندوي، دونك الكورون اندوي باش ياخذ سونس باش يكون ضد لوغمونتاسيون هذيك. واضح؟ دونك بار اكزومبل اذا كان الشون بي يكون في الاتجاه هذاي اش باش يعمل الكورون اندوي؟ الكورون اندوي باش ياخذ سونس اللي باش يخليه يعمل ان شون مانيتيك دونك اندوي باش تكون في السونس انفيرس. اوكي نجم نسموه بي اي. اش معناها بي اي؟ معناها شون مانيتيك اندوي. واضح؟ باهي شون مانيتيك اندوي هذا باش يكون عكس الحكايه هذه. واضح؟ على خاطر الكورون اندوي دونك باش ياخذ سونس اللي باش يخليه كونتر الحكايه اللي عملت لها كرياسيون. الحكايه اللي عملت لها كرياسيون هي لوغمونتاسيون تاع لانتونسيتي نتاع الشون بي، دونك يلزم يعمل شون مانيتيك في السونس انفيرس دونك باش يطيح في الانتونسيتي. واضح؟ الحكايه هذه هي بالضبط اللي صارت في الاكسبيريونس نتاع لابروش ديليمون. ما احنا عندنا كيما هكا دونك عندنا بوبين ومعاها 1 ملي امبيرمتر. باهي هونيكاتي عندنا اموا دونك هذا النور وهذا السيد وقربنا ليموا هكا ولا؟ باهي دونك هونيكاتي بما ان عندنا اموا دونك عندنا ان شون مانيتيك، دونك هذا الشون مانيتيك نتاعنا نتاع ليمون. باهي الكورون اندوي احنا كي نقربوا ليمون مش يصير الانتونسيتي نتاع الشون مانيتيك بي باش تطلع. واضح؟ دونك الكورون اندوي اش باش يعمل؟ الكورون اندوي باش ياخذ سونس اللي هو باش يكون السونس هذاي اللي باش يخليه يكون كونتر لوغمونتاسيون تاع الشون بي. واضح؟ باهي بما انه باش ياخذ السونس هذاك دونك اش باش يعمل بالضبط؟ باش يعمل كرياسيون دان شون مانيتيك اندوي دونك نجم نسميه بي اي اللي باش يخليه كونتر لوغمونتاسيون تاع الشون بي. واضح؟ دونك نيكاتي الكورون اندوي ياخذ السونس هذا باش يكون كونتر لوغمونتاسيون تاع الشون مانيتيك نتاع ليمون، على خاطر احنا وين نقربوا ليمون وين لانتونسيتي نتاع الشون بي تطلع. اوكي باهي تو اذا كان نشوف العكس نتاع الحكايه هذه، اذا كان عندنا ان شون مانيتيك بي دونك وصلت الديمينيسيون نتاع الشون مانيتيك. باهي بما ان ثم فارياسيون دونك ثم كرياسيون دان كورون اندوي. واضح؟ باهي
تو خلينا نتحطوا على السونس نتاع الكورون اندوي في الكا هذاك. نيكاتي بما ان ثم ديمينيسيون تاع l'intensité نتاع الشون بي، دونك نيكاتي لو كورون اندوي a un sens tel qu'il s'oppose par ses effets à la diminution de l'intensité du champ B. اوكي دونك نيكيتي اش صار؟ دونك نيكيتي صار ديمينيسيون تاع الشون بي، صار ديمينيسيون تاع الانتنسيتي نتاع الشون بي. اوكي دونك نيكيتي ثم ديمينيسيون تاع الشون بي. باهي الكورون اندوي دونك باش ياخذ سونس باش يكون كونتر ديمينيسيون هذه، واضح؟ دونك باش ياخذ سونس اللي تخليه يكون كونتر ديمينيسيون تاع الانتنسيتي نتاع الشون بي. الحكايه هذه زاد كيف كيف شفناها في حكايه الوانيمون ديليمون. دونك شفنا مره فاتت حكايه البوبين، اللي باش يكون معاه دونك 1 ملي امبير متر. من هيك عندنا ايمو، دونك هذا النور وهذا السيل. دونك واش عملنا هيك؟ عملنا للوانيمون ديليمون. باهي السونس نتاع البي باش يقعد هو نفسه. اوكي دونك السونس نتاع الشون مانيتيك بي تاع ليمون دونك باش يقعد هو نفسه، دونك بي باش يقعد كيما هكا، واضح؟ باهي هنيكاتي بما ان عملنا للوانيمون ديليمون دونك الانتنسيتي نتاع الشون بي باش تطيح. الديمينيسيون نتاع الشون مانيتيك بي دونك باش تعمل؟ باش تعمل كرياسيون دان كورون اندوي اللي باش ياخذ سونس دونك باش يكون كونتر ديمينيسيون هذه. دونك السونس نتاع الكورون اندوي باش يكون كيما هكا. باهي علاش كيما هكا؟ دونك باش يكون كونتر ديمينيسيون، واضح؟ دونك باش يكون كونتر ديمينيسيون تاع الشون مانيتيك بي. كيفاش باش يكون كونتر؟ دونك باش تصير كرياسيون دان شون مانيتيك اندوي بي اي في البوبين، واضح؟ دونك هنيكاتي الشون مانيتيك بي اي باش تكون في نفس السونس نتاع البي، واضح؟ دونك على خاطر البي قاعده تصغر دونك البي اي باش تطلع في البي. اوكي دونك باش تكون كونتر ديمينيسيون تاع الشون مانيتيك بي، واضح؟ الحكايه المهمه اللي لازمنا نخرجوا بها في حكايه الوا دو لانس هي اللي ديما الكورون اندوي ياخذ سونس اللي باش تخليه كونتر الحكايه اللي عملتها كرياسيون، واضح؟ دونك اذا كان ثم ديمينيسيون تاع ان شون مانيتيك معناها ديمينيسيون تاع الانتنسيتي نتاع ان شون مانيتيك، الكورون اندوي دونك باش ياخذ السونس اللي يخليه كونتر ديمينيسيون هذاك. اذا كان ثم اوغمونتاسيون دي لانتنسيتي دان شون مانيتيك دونك الكورون اندوي باش ياخذ السونس اللي يخليه كونتر لوغمونتاسيون هذاك، واضح؟ دونك ديما الكورون اندوي باش ياخذ السونس اللي يخليه كونتر الحكايه اللي عملتها كرياسيون. اوكي دونك هذه هي حكايه الوا دو لانس، واضح؟ في الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا حكايه لوتو اندكسيون.